هو دائما اي زبونه تجي يقول لها انا بسام وتعاي واسوي لك شعري. انا بسام كذا. منو منكم بسام؟ انا بسام من الشغل. شو يعني؟ مقتنع، يعني مقتنع بهذا البيض؟ ما حلو، ما حلو، حتى احترق، هذا كله احترق. وين؟ احترق احترق. لا، ايش تسوي؟ لا. احترق احترق، وغير احترق الشعر كله احترق، كله احترق. هاي ليش؟ احترق بالبيض يا اخي، احترق. هاي شو تسوي بيه بعد؟ هذا ما يفيدك بعد، غير حرقه، هاي حرقه صدق كذي. شنو هاي؟ ايش تسوي في شعري؟ يا اخي شو تسوي؟ غير هو احترق الشعر، غير اقصه بعد. انا ما عليه، هو قصه. يلا سوي. انا بعد ما عليه، انت حير فيه. لا بابا، غير يمي، غير احلى ما.